ما بتصدقي ولا happy birthday to you وقت ما فتت لهلا. شو هال chance. يلا خلصوا. Sorry. شوي شوي علي. ف معقولة بس كيف ورا بعض؟ ورا ولا حدا هلا هي رحت فيها ما حدا. ايه الشغلة المهمة اللي بدي اقول لك اياها هي وسكيل. بعد في حدا معايد اليوم؟ كله حساب روح اقعدوا ببيوتكم يا عمي. Sorry عيطت او طلع صوتي. لا عيب عليك، عيد ميلاد هيدا. طيب بس لا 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 عيب. روح عيد ببيته، ما نحكي لنا كلمة على رواق.